نحن في الفيديو السابق تكلمنا عن صنع الترجمة للفيديوهات على اليوتيوب باستخدام برنامج مجاني من مايكروسوفت، لكن اليوم احنا راح نشوف كيف راح نعمل ترجمة لفيديوهاتنا على اليوتيوب بدون برامج وبشكل مجاني. ويلا بينا نشوف الفيديو. طبعا نحن محتاجين الى 4 مواقع حتى نعمل ملف الترجمة. الموقع الاول وهو موقع استوديو يوتيوب. هذا الموقع رح نتمكن انه نرفع ملف الترجمة على الفيديو اللي بدنا نصنع له ترجمة. الموقع الثاني وهو موقع يمكنني من تحميل اي فيديو موجود على اليوتيوب بمجرد انه نضغط او نلصق الرابط في هذا المكان وراح نتمكن من تنزيل الفيديو. طبعا بالاكيد لازم ننزل الفيديو من اليوتيوب حتى نصنع ملف الترجمة او الشروحات التوضيحية، فاختار الطريقة اللي تناسبك حتى تنزل الفيديو من اليوتيوب. انا شخصيا استخدم هذا الموقع الثالث. هذا راح نتمكن انه نصنع كلمات مفتاحية. هاي الكلمات المفتاحية احنا راح نحتاجها حتى نصنع وصف لملف الترجمة مثل ما راح نشوف بعدين. الموقع الرابع وهو موقع ميتا بزنس سويت. هذا الموقع يشبه الى حد كبير موقع استوديو يوتيوب، لكن موقع استوديو يوتيوب لليوتيوب، اما هذا الموقع راح يشتغل على الفيسبوك. لازم يكون عندك انت صفحة حتى تدخل على هذا الموقع. اذا ما كانت عندك صفحة بامكانك انك تنشئ صفحة بكل سهولة وبكل اريحية بالنسبة للفيسبوك. اكيد احنا ما راح نتطرق كيف تنشئ صفحة على الفيسبوك، ولكن الامر سهل وبسيط. بامكانك انك تنشئ عدد كبير من الصفحات. مثلا انا عندي هاي الصفحة اللي موجودة امامكم. بمجرد اني فتحت او بمجرد اني ضغطت على الرابط الموجود اسفل الفيديو راح يدخلني على هذا الموقع. بعدها انا راح ارجع الى قناتي على اليوتيوب حتى ابحث عن المقطع اللي بدي اصنع له ملف ترجمة. راح افتح قناتي على اليوتيوب وراح انزل الى اسفل وراح ابحث عن المقطع اللي بدي اصنع له ملف ترجمة، وليكن عندي هذا الفيديو. هذا الفيديو عبارة عن شرح عن تداخل الاشكال والحروف. بامكانك انك تشاهد هذا الفيديو، راح يفيدك بشكل كبير في الادوبي إليستريتور. طبعا هذا الفيديو هو خالي من اي ترجمة. لو جيت وقفت على هاي الايقونة راح تشوف انه ميزة الترجمة او الشروحات التوضيحية غير مفعلة في هذا الفيديو. فانا راح اصنع ملف ترجمة لهذا الفيديو، فراح اضغط كليك يمين وراح اضغط على نسخ الفيديو حتى اتمكن من تنزيل الفيديو. بعدها راح اضغط على هذا الموقع اللي راح نتمكن انه ننزل الفيديو منه، فراح اضغط كليك وبعدين اضغط كنترول في من لوحة المفاتيح. راح يظهر لي الفيديو مثل ما انتم شايفين. بامكاني ان اختار صيغة اقل من 720 حتى بس ما يكون عندي الفيديو حجمه كبير. بعدها راح نختار اكيد مكان حفظ الفيديو وبعدين راح نضغط على بدء التحميل. مثل ما انتم شايفين تم تحميل الفيديو. بعد ما خلصنا من عملية تنزيل الفيديو احنا راح نفتح موقع الميتا بزنس سويت. طبعا راح نختار الصفحة اللي بدنا اياها، ما تفرق اي صفحة عندنا. اذا كان عندك اكثر من صفحة راح تظهر عندك كلها في هذا الموقع. وصراحة احنا ما راح ننشر هذا الفيديو، احنا راح نعمل له جدولة، ومن هاي الجدولة احنا راح ندخل على ميزة موجودة في الفيسبوك مدعومة بالذكاء الصناعي. راح تتعرف على اللغة وراح تتمكن من انشاء شروحات توضيحية للفيديو بأي لغة كانت. احنا راح ننزل هاي الشروحات التوضيحية حتى نرفعها فيما بعد على الاستوديو يوتيوب مثل ما راح نشوف. بعد ما نفتح الموقع احنا راح نضغط على المحتوى. طبعا انت بامكانك انك تضغط على انشاء اللي موجودة في الزاوية حتى ننشر منشور وبعدين نعمل له جدولة، او بامكانك انك تضغط على خيار مجدولة بعدين راح تضغط على جدولة المنشور. احنا راح نضغط على هذا الخيار، خيار اضافة الفيديو حتى نضيف الفيديو اللي نزلناه. راح نضغط كليك وراح نختار تحميل من الكمبيوتر، وبعدين راح نختار مكان الفيديو. انا نزلته في التنزيلات، تداخل الاشكال، بعدين اوبن. بعدين مثل ما انتم شايفين عم يتم تحميل الفيديو على الفيسبوك. احنا راح نضيف عنوان ووصف للفيديو، راح نضيف اي وصف بدنا اياه. انا راح اضيف هاي الاحرف لانه انا بدي اعمل جدولة لهذا المنشور او هذا الفيديو. بعد ما خلص عملية التحميل احنا راح نضغط على التالي. بعدين راح نتأكد انه لازم يكون عندنا الخيار الشروحات التوضيحية مفعل، بعدين التالي، بعدين على خيار الجدولة، وبعدين راح نضغط على هذا الخيار وراح نختار تاريخ بعيد شوي. بعدها راح نضغط على جدولة، راح يتم جدولة المنشور. بعدها راح نضغط على تم. بعدها راح نضغط على ربما لاحقا. بعدها احنا راح نرجع كمان على خيار المحتوى وراح نرجع الى الخيارات المجدولة او المنشورات المجدولة. راح تشوف انه هذا الفيديو اللي حملناه قبل شوي. احنا راح نضغط على تعديل المنشور. بعدها احنا راح نضغط على الشروحات التوضيحية والترجمات المصاحبة، راح نضغط عليها كليك. مثل ما انتم شايفين عم يتم انشاء ترجمة او شروحات توضيحية للفيديو. طبعا هاي العملية مدعومة بالذكاء الصناعي. مثل ما انتم شايفين تم انشاء الشروحات التوضيحية باللغة العربية.
تعرف انه هاي اللغة اللي موجودة بالفيديو هي اللغة العربية، بامكاني بعدها اني اعمل مراجعة للشروحات التوضيحية او اضغط على هذا الخيار واعمل تنزيل للشروحات التوضيحية. انا بدي انزل هاي الترجمة حتى ارفعها فيما بعد على الاستوديو يوتيوب حتى استفاد منها في اني اصنع ترجمات بلغات اخرى مثل ما شفنا نحن في الفيديو السابق. بعد ما اختار مكان حفظ الترجمة انا راح اختار في مكان سطح المكتب وراح اضغط على السيف، راح يتم تنزيل الترجمة وراح تصير عندي الترجمة في سطح المكتب. طبعا احنا بعد ما نزلنا ملف الشروحات التوضيحية او الترجمة احنا راح نغلق هاي النافذة تأكيد. بعدين احنا راح نحذف هذا المنشور لانه نحن ما بدنا هذا المنشور ينتشر على الصفحة، فراح نضغط على هذا الثلاث نقط هاي وراح نضغط على حذف المنشور. راح يتم حذف المنشور من هاي الصفحة وراح نكرر هاي العملية على اي فيديو بدنا نصنع له ملف ترجمة. بعدها ايضا احنا محتاجين نغلق هذا الموقع لانه الشغل اللي بدنا اياه منه انتهى، وبعدها راح نتوجه الى الاستوديو يوتيوب وراح نبحث عن الفيديو اللي عملنا له ترجمة. هذا هو الفيديو اللي عملنا له ملف ترجمة، راح نضغط عليه كليك. بعدين راح نضغط على خيار الترجمة. إذا ما كانت عندنا اللغة العربية ظاهرة بإمكاننا أن نضغط على إضافة ونضيف اللغة العربية. بعدها احنا راح نضغط على إضافة اللي موجودة أسفل الترجمة حتى نضيف ترجمة، وراح نختار تحميل الملف وراح نضغط على متابعة وراح نختار مكان الترجمة موجودة عندنا في سطح المكتب. هاي هي الملف الترجمة اللي نزلناها. بإمكانك أيضا أنك تسمي ملف الترجمة أثناء التنزيل حتى تعرف مكانها. أنا ما سميتها طبعا، ما عندي غير هاي الترجمة اللي موجودة عندي في سطح المكتب. بعدها راح أضغط على Open، راح تنضاف عندي الترجمة مثل ما انتم شايفين. هاي الترجمة بإمكاني مثلا مثل ما انتم شايفين عندي هاي الشروحات التوضيحية ابتدأت عندي قبل الكلام، بإمكاني أعدل مكانها فقط، وأي خطأ في الترجمة بإمكاني أضغط كليك وأغير الكلمة إلى الشيء اللي بدي إياه. بعد ما أخلص من إضافة الترجمة راح أضغط على نشر. أصبحت عندي الشروحات التوضيحية أو الترجمة باللغة العربية مضافة على الفيديو. بإمكاني بعدها أضيف اللغات الثانية، أضغط على إضافة وراح أضيف أول شيء اللغة الإنجليزية كونها لغة عالمية مثل ما شفنا نحن في الفيديو السابق. راح أختار الإنجليزية الولايات المتحدة. بعدين أضغط على إضافة أسفل الترجمة وراح أضغط هاي المرة ترجمة تلقائية حتى يترجم لي، راح يحول الكلام أو الترجمة اللي موجودة في اللغة العربية إلى ترجمة باللغة الإنجليزية مثل ما انتم شايفين، وراح أضغط على نشر. بعدها أيضا احنا محتاجين إلى العنوان والوصف أيضا يكونوا عندنا باللغة الإنجليزية. فاحنا محتاجين إلى مترجم جوجل. راح نفتح مترجم جوجل بهذا الشكل وراح نرجع للمقطع وراح ننسخ العنوان. طبعا العنوان Adobe Illustrator، كيفية عمل تداخل بين الأشكال والحروف في Adobe Illustrator. بعد ما ننسخ العنوان راح ندخل على الترجمة Ctrl V باللغة العربية وراح نختار اللغة الإنجليزية أكيد. راح ننسخ الترجمة وراح نرجع إلى الاستوديو يوتيوب، أضغط في الوصف Ctrl V. وبعدين احنا محتاجين الى الوصف، ايضا الوصف لازم يكون كمان باللغة الانجليزية. فانا راح ادخل على هذا الموقع حتى اكتب كلمات مفتاحية بنفس العنوان بهذا الشكل، وراح اضغط عليه انتر راح ينشئ لي هاي الكلمات المفتاحية. راح اضغط على كوبي وراح ارجع الى ترجمة الفيديو، اضغط كليك كنترول في من لوحة المفاتيح بعدين نشر، وراح اكرر هاي العملية اللي عملتها على اللغة الانجليزية على كافة اللغات الاخرى.
بعد ما خلصت من إضافة اللغات اللي بدي إياها تظهر في الفيديو أو الترجمات اللي بدي إياها تظهر في الفيديو، راح نفتح الفيديو على اليوتيوب. راح تشوف إنه أصبحت عندي الترجمة أو الشروحات التوضيحية صارت ظاهرة عندي في الفيديو. بإمكاني إن أغير إلى اللغة اللي بدي إياها، سواء كانت تركية، إنجليزية، روسية، أو أي لغة من اللغات اللي أضفتها. بإمكاني أضيف عدد كبير من اللغات على الفيديو. طبعا أنا اختاريت هاي اللغات اللي شايفينها. وهذا كان كل شيء بالنسبة لشرحنا لليوم. أتمنى أن يفدكم بهذا الشرح، وأحب أشكركم على المشاهدة والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.